أهلا، أنا تونة. عمرك سولت راسك علاش أنا رخيصة بزاف في السوق؟ يلا معايا للمصنع نوريك المكونات ديالي الحقيقة. أنا معمولة من بقايا الحوت والجلد وقطع صغيرة. كيجمعوا هاد البقايا ديال الحوت والجلد وكيعمروني بها بلا ما تشوفي. كيغرقوني بزيت رخيص باش يغطيو الشكل ديالي. الطحن ديالي غير باش ما تبانش القطع. فيا بكتيريا ومادة هستامين ممكن تضر صحتك. إلا بغيتي الجودة خذ تونة قطعة واحدة. ألا عجبك الفيديو دير قلب واشتراك و partage.